مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوجز تي في. جايز اليوم رح نكون عم نعمل أكلة رح تاكلوا ايديكم من وراها، والأكلة هي أطيب لوبيا بزيت. يلا نبلش. ونسيت لكم كمان إنه هيدي الأكلة فيجن، سو كل حدا ما بياكل لحمة في ياكل منه. أول شي رح نقشر 7 بصلات، يمكن تشوفون كتار بس نحن رح نكون عم نعمل 2 كيلو لوبيا واللي هي كمية كبيرة، والزيادة عن هيك طعمة البصل أصلاً هي بتطعم بالأكل، بتعطي نكهة طيبة. هلا رح غسلهم لأنه مثل ما شايفين عليهم أسوأ، الأرجح يكون تراب. بكون عم بفرم البصل بقلب الفرامة حتى ما كتير ناخد وقت ونخلص على السريع، واصلا نحن رح نرجع نستعملها للبندورة ففرد مرة. هلا انتم ما كتير بدكم تفرموا البصل، يعني هلا بنشوف قد ايه الحجم اللي بدنا اياه. بس هالقد، بهذا الحجم بدنا هن. هذا الحجم اللي بدنا اياه. هلا انا قبل ما احط الزيت مع البصل بحب خليهم شوي لحالهم، نرجع نزيد البصل. خليني افرجيكم عليهم. هلا رح نجيب بندورة. هلا هول بندورة سوبر مستويين، فانتو اذا عندكم بندورة مستوي ما تكبوها. هلا نحن بدنا نعمل شراب البندورة. تقريبا لطبخة اللوبيا بدكم 4 حبات بندورة يكونوا كاملين، واكيد حجم تقريبا كبير. حطينا البندورة بالجات، وهلا بنشوف بنستعملهم نرجع بعدين، مش هلا. رجعت زدت شوية بندورة، يكون عنا زيادة احنا ما يكون عنا ناقص. ماكسيموم فيكم تحطون بالبراد او بالثلاجة ترجعوا تستعملون لطبخة تانية. شايفين هول البصل ونحن بعد ما حطينا زيت، بس انتو اذا طنجرتكم كانت بتلزق انتو اكيد بتكونوا بتعرفوا حطوا لهم زيت بالاول ما بيأثر. بس صراحة انا هيدي الطنجرة اللي عم بستعملها سوبر منيحة. واهم شي لما فيكم عطولوا احملوا قنينة مي، ضلكم اشربوا مي كل الوقت. هيدا قرن حار، واحذروا من وين؟ من عند من الارض. قريبا ان شاء الله رح اعمل فيديو فرجيكم كيف صار الوضع فوق. عم صغرهم هالقد لان حسب ما قالوا لي انه كتير حارين، فما بعرف. انا هلا بدوق بعد ما تخلص الطبخه. هلا بنحطهم لما نحط الزيت فوق البصل. هون عنا اللوبيا. صراحه في حدا كان عم بيساعدني فيهم لقص اللوبيا، سلم بياته. هلا انا قررت اليوم اعمل لوبيا لان صراحه في كتير ملاحم سكرت، اللحمه صارت انسوا اسعارها، ما بده مين يقلكم. وللفيجن بيقدر ياكل هيدي الاكله. اللي حضر فيديو غسيل السيارة بحب طمنكم انه السيارة ما تجروحت، لانه انا صراحة كنت عتلان هم انه تتجروح من ورا الطريقة اللي غسلت فيها، قطعت الكهرباء. اللوبيا بدها تكون بهيدا الطول تقريبا. خدني ليك ولعينيك ولا جسمي، خدني هيك انسى الكان. عطول قنينة المي. برجع بذكركن هولي 2 كيلو لوبيا. حبك انا كتير يا حبيبي، طل علي وعيني بكير، ورني ولمسني ايدي، جني مقدسي وعطخاطرو فيها، هيدي وصيم كرسي ومجد الرب حاميها. لقوم شوف البصل، لأن على الأرجح يكون صار بدهم زيت. شوفوا كيف صاروا.
رح نحط زيت زيتون، هول اللوبيا بدنا نغسلهم. لما يصير البصل عنا بهذا اللون بدنا نجيب الحار نزيد ملعقة ثوم تقريبا. في عالم ما بتحط ثوم باللوبيا فرح تستغرب، بس جربوها شوفوا ما أطيبها. بعد دقيقتين ما نحط الحار بدنا نحط اللوبيا. بعد ما خلطناهم بدنا نجيب ملح ملعقة صغيرة، وكمان بنرجع نخلطهم منيح، بنرجع بنغطيهم لمدة تقريبا ربع ساعة لكانوا تقلوا، بس ما بنضغط على البريستو. هلا بعد شوي بنشوف امتى بنضغطها. بعد ما صار من ربع ساعة رح نجيب البندورة اللي عملناهم هلا بعد شوي رح نزيد فوقهم مي. هلا رح نزيد كبايتين مي سخنين، وهلا بعد اخر شغله رح نحطها واللي هي رب البندوره. هي ملعقه رب البندوره، رح نحرك شوي لنشوف اذا بعد بدهم. رح نحط بعد شويه رب البندوره هالقد، يعني تقريبا ملعقتين. خلص ما بقى رح نزيد، بس رح ارجع زيد شويه مي. نرجع نحط الغطا وبدنا نسكر البريستو نخليها تضغط. شوفوا كيف طلعوا، انا خليتهم على النار بحدود النص ساعة، طالعين بيجننوا. اجا وقت انه ندوق. يلا انا رح اكل معهم. على فكرة هيدي الخيارة كمان من عندي من الارض، هلا تأخرت عليها شوي صغيرة لشيلها فكبرت زيادة عن اللزوم، ورح ارجع اكل شوية حر. اوه ماي جاد، يا شو مستويين. شايفين كيف وعدكم تاكلوا ايديكم وراهم؟ لما تاكلوا باللقمة واذا بدكم انتم فيكم مع اللوبيا بتقصوا بصل بتحطوها بمي وبتاكلوا البصل مع اللوبيا كمان كتير طيبة. طعمة الحار اللي نحن حاطينه كانت تحمل بعد، طلع كتير طيبة، بس انه انا برأيي كان فينا بعد نحط لها شوي. بس انا هلا رح دوق الحر على جنب. هاي الشقفة، هاي الحار صارت هون. لا منيحة منيحة، طالعة حر على المزبوط يعني. كتير قوية. لا الحر كتير قوي. تاني شقفة اكلتها كتير طلعت حرة، يمكن انا كبرتها شوي على زيادة عن اللزوم. شوبت. الخيارة مميزة، أكلة هينة وصحية. يعني الشغلة الوحيدة بس اللي بتنصح فيها هي زيت الزيتون، والزيت الزيتون حتى فيه الكوليسترول المنيح، فالأكلة كتير كتير مفيدة. يعني عن جد هيدا أكلة كتير مناسبة خصوصا هلا بهالأوضاع. وأنا خلصت، مش رح أنصحكم تجربوها، جربوها لأنه عن جد بتعقد
وبس هيك انا رح ودعكم من هون. اكتبوا لنا بالكومنتس شو الاشياء اللي بتحبوا انه تشوفوها، وهيك بنكون وصلنا لنهاية هيدا الفيديو. ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.